السلام عليكم متتبعين ديالي العزاز الاوفياء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم في اتم الصحة والعافيه. تحياتي لكم كبيرة كبيرة اينما كنتم داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. كنشكركم بزاف بزاف على المتابعة ديالكم، كنشكركم على التشجيعات ديالكم ليا، شكرا لكم والله يسهل عليكم يا ربي. اللي باغي شي حاجة يا ربي تحقق ليه. الوليدات اللي دوزوا الباك ولا من غير الباك يا ربي ينجحهم ويعاون كل واحد يا ربي. اليوم معكم نهار جديد، فيديو جديد معكم ان شاء الله يا ربي. غنشارك معكم ال confiture شهديه شهديه ولا الخوخ كيتلفولي. كما كتشوفوا انا بعد ما جبتها غادي نغسلها، نعطيها غسله مزيان صافي. هنايا كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما غسلته نقيتها، حيدت لها المهم القشرة هذيك الجلدة اللي على برا. درت شحال درت هنايا؟ درت 3 كيلو ديال الشهديه و2 كيلو ديال السكر لان حتى الشهديه حلوة صافي. هنايا خلطتها مزيان، غادي نخليها تجلس واحد 2 سوايع ولا 3، ماشي بزاف، تجلس واحد 2 سوايع ونردها طيب. بصراحة كيجي بها ال confiture زوين. شوفوا تبارك الله طلقت الماء من عندها، طرية فنه صافي. هنا راني درتها على البوطه بعد ما دازت 3 سوايع. هنا كيف ما كتشوفوا درت لها اوريقات ديال اللويزه، كتجي فيها النكهة ديال اللويزه ال confiture كتحمق. ودرت كاس ديال ماشي ديال العنبه صغير، كاس ديال الحامض. وهنايا كيف ما كتشوفوا هو هذا ال confiture ديالي جا زوين بصراحة. درت كبيته في الطبسيل وكان كيحسبني كيصور ولكن ما صورت لكمش. كيف ما كتشوفوا انا حطيت الطبسيل باش غنكب، ولكن فاش جيت الفيديو لقيت ما صورتش ديك اللقطة الاخرى اللي كبيت ال confiture في الطبسيل. المهم مرة اخرى نكبو لكم في الطبسيل، نشاركو معكم ونوريكم كيفاش جا. هنا كيف ما كتشوفوا هي دابا كيجني المشماش، هذاك الخيط كان دايرو كان شاد به الشجر ديال المشماش باش ما يطيح، ولكن دابا صافي من بعد ما غيجني ما غيبقاش هذاك الخيط تما ويحيده. تبارك الله ما شاء الله المشماش. ولكن انت تزول عيد الحبات اللي مضروبين. حيدهم داك ما ضربيش بزاف. كيف ما ضربيش بزاف؟ جمعوا الدجاجة. خليه كزان. شوف نحيد عليه باش ما غادي نطلع هناك، هي غادي نطلع نزول لك الفوق، نجني لك هناك. باينة غتصب الشتا، جو الشتا. كرسني هاد. علاش كليت بزاف؟ ولاش كليت بزاف؟ ما في شيء، الله عليك. حبة كرسني. نعطيك ستل؟ نعطيك ستل؟ قرب لا نرمي فيه ستل. لا دير حداك تما. هنا غلط. هذا مازال زرق وهكاك هو نضرب. هذه والده تبارك الله عليها. قول مشماش من المشماش. مشماش.